عارف شنو هو هذا، واش هذا سبيطار، واش هذا مستشفى؟ عباد الله، الدواء ما عطيتوهش لهاد السيده. باقي ما عطاونيش، حد الان باقي ما عطاونيش الدواء باش نشرب. الدواء ديال السيده. ديال السيده. ما كاين وكاين، ماشي. كاين، تيعطيو فابور، تيقولوا لي حنا تيخرجوا لك التحاليل. دابا 20 يوم باش درت التحاليل وباقي ما خرجوش التحاليل. عايشه، انت من 2017 تقريبا وانت مصابه بهاد المرض هذا، جاك في 2017، باقا عاقلة انا تلاقيت. عمري دابا 32 عام. شنو وقع لك عايشه بنتي؟ عاودي لي القصة ديالك. انا راه في الدار والديا ميتين، اختي جرات عليا الزرقاء. واش كنتي كتمارسي الدعاره؟ لا لا لا. هذا هو السؤال اللي بغيت نسولك، واش تنقل لك من طرف شخص واحد ولا كنتي كتمارسي مع عده اشخاص؟ مع واحد السيد هو اللي أنا كان ما يتزوج بيا، في الاخر هو اللي لصق فيا هذا المرض. كان باغي ياخذك، هذا كان موعدك بالزواج، هذا كان عارف راسو مريض. عارف راسو، قدم لي، كنت بخير. ما عمرك تزوجتي عايشه؟ جوج مطلقة. ما ولدتيش وليدات؟ لا. دابا شنو المرض اللي عندك؟ علاش ما بقيتيش كتنوضي؟ علاش وليتي كديري les couches؟ السيدة هي اللي دايرة ليا هكا. ولكن حتى نعرفوا ان كاينين الناس اللي فيهم السيدة وكيعيشوا حياتهم طبيعيه، كياكلوا، كيشربوا، كيتحركوا، كيخدموا. واش قلت الدواء اللي دارت لك؟ لا، على قلة الدواء، علاش ما عنديش الدواء؟ العلاج اللي ما كاينش. العلاج. وفين هما هذوك البرامج اللي كنشوفوا حنا وكياخذوا فيهم الزبابل ديال الفلوس ديال المعاونات؟ عاي يدخلوني، ينعسوني، يعالجوني، يديروا لي السيرومات، يديروا لي بزاف. لحمي وليت بحال هذوك، بحال القطيبات. ولكن فين هما هاد البرامج اللي كنشوفوا كيديروهم كل سنة ديال السيدة وكيجمعوا الفلوس على ظهر هاد المرضى وتيجمعوا الملايير ديال السنتيمات والمحسنين؟ فين هما الجمعيات كيدخلوا الفلوس صحيحه عايشه؟ انا جيت الجمعية ديال المعاريف، اقسم بالله العظيم كتبوا لي برا، صيفطوني، لاحوني، انا ما داروا معايا والو، قتلوني.